شلونك يا عمو؟ الحمد لله. من وين انت يا عمو؟ معرة مصريين؟ ايش عم تساوي هون؟ جبنا له. ايش قد صار لك طالع؟ الساعة 7. ولميت شيء ولا لا؟ انت بتروح على المدرسة ولا ما بتروح؟ لا. والبابا ايش بيشتغل؟ بابا بيشتغل بالنايلو. بالنايلو كمان؟ ما لميت شيء اليوم؟ لا والله. ابدا؟ لا ليه؟ مين بيصرف عليكم؟ شلون بتاكلوا بتشربوا؟ اوقات ابوي، اوقات انا بجيب اكل، اوقات ابوي ما بجيب اكل، اوقات ابوي بجيب اكل. انتوا كم واحد بالبيت؟ 5. وين بيتكم؟ قريب من هون؟ اه؟ وين؟ عطاني حرنوش. طريق حربنوش؟ ما بتروح على المدرسة انت؟ بطلين كلياتكم انت واخواتك؟ لا سجلنا بطل. ما سجلتوا؟ ليش؟ ما بعرف. حسبي الله ونعم الوكيل. طيب انت بتحب تروح على المدرسة وهيك ولا لا؟ مش هي تروح على المدرسة؟ ايش اسمك انت؟ مصطفى. طيب قل لهم يا اهل الخير ساعدوني مشان انا بطل اشتغل ولم نايلو وروح على المدرسة. يا خير ساعدوني شان بطل اشحت لم نايلو شان اسجل مدرسة. واذا سجلت بمدرسة وكبرت ايش بدك تصير؟ صرت دكتور. ان شاء الله يا رب.